حد سأل فيكم مرة وعرف معنى اسم الملك؟ تعالوا بينا ونعرف يعني ايه الملك. وكان يا مكان ولا يحلى الكلام إلا بذكر الله الملك. في غابة كبيرة جدا، غابة كلها أصوات وحياة، بس الغابة كان فيها مشكلة كبيرة. كل حيوان شايف نفسه الأهم. الأسد وقف فوق صخرة كبيرة وقال بصوت عالي يهز الدنيا: أنا الملك، قوتي تخوف الكل. والطاووس فرد ريشه وقال بتفاخر: أنا الملك، مفيش أجمل مني. والحصان خبط على الأرض بحوافره وقال: أنا أسرع واحد، من غيري الغابة تقف. الأصوات عليت والخناق كبر، وكل واحد يقول: أنا أنا. وفجأة الهوا سكت، والشمس استخبت، والمية قلت، والحيوانات بصت لبعض. الزرع نشف والأكل اختفى. زئير الأسد زاد، بس المرة دي كان من القلق. والطاووس خبى ريشه علشان قلقان. والحصان وقف تعبان. وفجأة حصل حاجة. من فوق شجرة عالية طلع صوت صغير، صوت محدش كان واخد باله منه. صوت عصفور صغير قال بهدوء: استنوا لو سمحتوا. كلهم بصوا له باستغراب. قال العصفور: هو حد فيكم فاكر انه ملك بجد؟ سكتوا. وكمل العصفور وقال: الملك الحقيقي هو ربنا. ربنا اسمه الملك، هو اللي بيدي القوة وبيدي الجمال وبيدي السرعة. وقال بصوت أحن: والنعمة مش علشان بنتكبر، النعمة علشان نساعد بعض. الأسد نزل راسه وقال: طيب، أنا هحمي الصغير. والحصان قال: وأنا هجيب المية للجميع. والطاووس ابتسم وقال: وأنا هفرح الغابة بجمالي. وفجأة المية جريت، والزرع طلع، والشمس نورت، والغابة ضحكت من تاني. كل الحيوانات قالت بصوت واحد: الملك الحقيقي هو الله سبحانه وتعالى، ولما نسمع كلامه نعيش في خير وسلام. ومن اليوم ده الغابة بقت أهدى وأجمل وأحن، علشان عرفت إن الملك واحد هو الله. العبرة يا حبايب قلبي إن ربنا هو الملك، يدي لكل واحد نعمة، والنعمة حلوة لما نستخدمها في الخير. ولو الحكاية عجبتكم اعملوا لايك واشتركوا في القناة علشان نعرف مع بعض اسم من أسماء الله الحسنى الحلوة. وحدوتة ورا حدوتة، وتصبحوا على ألف خير. وبكرة معدنا مع حدوتة صغنونة.